عمليات التجميل. والله مشان ما اضر حالي. يا اخي احلى من الجمال ما في اساسا. أنا مع، وإنما ما يكون مبالغ فيها، يعني إذا في شيء غلط أو عيب بوجه الشاب أو الصبية مع هذا الشيء، بس إنه يروح للأمراض النفسية والإفراط بموضوع عمليات التجميل ويتحول لهوس أكيد ضد. والله أنا بحب اختصاص التجميل، يعني أنا بدرس طب بشري، فبجوز بالأيام أتخصص تجميل. إذا كان الإنسان بحاجة، بس الأشياء اللي عم بتصير over أنا ضد. هي ضد قطعا أنا بالنسبة لي، ولكن ببعض الأوقات ممكن تكون مع، بس بالمجمل ضد. كل شيء انكتب له. طبعا ما في أحلى من الخلقة التامة والخلقة الحقيقية، أنا هذا القناعة الشخصية، يعني ما بقول إنه خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ليش الإنسان يغير في شكله؟ اللي بده يحبك بيحبك على روحك، على حالك، قد ما عملت له تجميل فترة مؤقتة. إذا كانت لإصلاح شيء ما وليس لل over، لأنه هلا نحن كثير في over بالموضوع عم بيعملوا بس مشان نحن نصير أحلى. لا، هو التجميل مو لأنه تصيري أحلى، أنت حلوة، أنت الله خلقك حلوة، ففي تجميل لإصلاح شيء. يعني أنا صاير مثلا شيء عندي بأنفي بصلحه، بس مو بروح بعمل تجميل أنف بحجة انحراف وتيرة. بمشي بالشارع بشوف كذا بنت بيشبهوا بعضهم، بقول لهم هدول عند نفس الدكتور. يعني مرة بقعد طلعت لوحة عن هذا الموضوع، نفس الخدود والشفايف والأنف، لخ لخ لخ.